بصوتك وصورتك شراك تقول من ال live، باش نوضحوا، من ال live، يعني حاجة علنيه، مانيش انا جبتها. شراك تتكلم ونوضحوا كلمة بكلمه. استمعوا يا جماعه، هذا اللي داروا اليوم تاع اليوم، باش نجاوب بالعقل بالنسبة للقانون و la police، اذا باغي راك تشكي وتهدد بالقانون الفرنسي. اسمعوا مليح يا اخواني الجزائريين والجزائريات. parce que الميول الجنسي تاعو ما يتوافقش مع واش تقبل الجزائر واش ما تقبلش gay. انا je respecte tous les gays. voilà، donc اول شيء فريد رابحي، انت في العلن بصوتك وصورتك تقول باللي انا gay. اول شيء انا نرفع لك دعوه قضائية ب quelque chose s'appelle la diffamation، la diffamation، لانه انا شخصيا ولا يوم قلت بعظمة لساني انه انا gay، donc c'est la diffamation. وفي حالة ما كنت أنا gay وما قلتش في ال social media gay، في القانون الفرنسي يسمى le coming out. Deux choses، la diffamation et coming out. En plus قاعد تستغل في النقوشه و les sensibles في الجزائر وتقول انه انت تحب les gays، c'est ça، انت تقول تحب les gays. بصوتك وصورتك شك تهدر على النقوشه في ال privé، راح نسمعهم باش النقوشه و les sensibles اللي يتبعوك يعرفوا انت واش رايك في النقوشه و les sensibles. راح تقول، اسمع bien بالكلمه. T'enfuis d'un pays pour pas te faire harceler, tu n'as pas le droit d'harceler. Voilà. Donc toi tu dis أنا هربت من الجزائر. للتذكير، أنا طالب جزائري. Je suis un étudiant algérien. Je prépare pour le doctorat et j'ai des diplômes en master et je travaille à côté et je paye les impôts et je respecte la loi.